يقال أن سجاد قاسم لا يرد على مشاهير ال social media الذي ينتقدوه بسبب التعالي، ويعتبر نفسه الأول على ال social media، صح أم خطأ؟ مال الاول ما يعني ماكو واحد اول، وانما شخص شلون تقول مهم، لان قاعد هسه برنامج انا مهم. الله يسلمك. فدوى اروح لك. فدوى لقلبك. سولف لي ليش ما ترد؟ ما ارد لان الشغلات اللي جاي تنحكي على سجاد كلها كذب. وانما لو شغله صحيحه لا اطلع واحكي. حلو. اي والله. تحس الاشخاص اللي ينتقدوك مو ذات اهمية ترد عليهم؟ والله بعد لا، كلهم اشخاص مهمين وكلهم احبهم. بس يسمعون على سجاد حكي وما متقربين السجاد هم. حلو تمام.